السلام عليكم، انا جيت يا ولاد. قبل بس ما ابدا عايزاكم تعملوا كده لايك وشير في قناه مسلسل جامد، وهفكركم بس سريعا بالجزء الاول. بيرجع عمنا هان من السفر وبيلاقي حبيبته جي مرتبطه، وكان بيولع مع ان بنتنا اساسا ما كانش تعرف بحبه، بس بتنفصل عن حبيبها بسبب حلمها عشان تعمل شركتها الخاصه. وابننا هامش الشهم والجدع بيدعمها وبيستثمر في شركتها، وبيبداوا بقى يقربوا من بعض، وبتفضل ليه وسيو يعملوا مقابلات وعايزين موظفين ويا بيحبطوا. ويبقى كده مره 6 شهور على اداره هان الشركه، ويبقى في اجتماع مجلس الاداره وبيوضح الكل التطور اللي الشركه بقت فيه وازاي بيغيروا مناصب اداريه ويشيل ناس بيعين ناس تانية مكان ده. وطبعا ده بيغيظ يون بنت عمه، وبعدها بيروح مكتبه بيلاقي الحربايه زينج مستنياه وبيقول لها خير في ايه، ادخلي في الموضوع على طول وخلصيني. وبتعرفه انها محتاجه واحد من المديرين معاها في الشركه، وبتيجي بنت عمه يوين وبيقول لها تعالي خير في ايه، بتقولي ايه، ما تستعبطيش، اللي خلاكي تعملي تغيير لاداره الشركه. وبيقول لها مالك بتدافع عن الموظفين القدام كده ليه، وانت اكتر واحده عارفه باخطائهم، قولهم مش بيفيدوا الشركه ولازم ندي فرصه للاصغر منهم. وبتقول له بس الجد مش هيوافق على ده. فبيقول لها لما يشوف الانجازات اللي هتحصل مش هيتكلم. في الوقت ده جي بتبعت له وبتعرفه انه اول اجتماع لشركتهم هيبقى النهارده وعايز يحضر، وبينبسط جدا وبيروح يحضر معاهم، وبيفضل طول الاجتماع مركز معاها ومعجب بيها وبتطوراتها للشركه. وبعد ما الاجتماع بيخلص بيروح معاها مكتبها وبيتبسط وبيقول لها انها لازم تقلل طموح فريقها وتخليهم يعيشوا على ارض الواقع شويه، وكفايه احلام ملهاش اي لازمه. وبيمشي. وبالليل بيقعد مع المستثمرين وبيقنعهم بجي وشركتها، وبتروح زينك تسهر وبيروح لها تشانج وبيفاجئها وبيديها هديه، وبتقول لها بمناسبه ايه، فبيقول لها هديه راس السنه بس جت متاخر شويه، وبيلبسها الساعه. فبتقول له عايز ايه، انجز من الاخر كده. فبيقول لها انه سمع عن استثمار هان في شركه جي وازاي يساعدهم ونقلوا المقر بتاعهم حتى من غير ما يحقق اي انجاز، وهو ليه بيعمل كده. فبتقول له انت ليه مركز مع هان. فبيقول لها انا مهتم بيكي مش بيه، لانكم الاثنين هان بيستثمر معاكم وانتوا بتنافسوا بعض. فبتقول له ما تقلقش، احنا الاثنين بنشتغل مشاريع مختلفه، ما تقلقش، يعني الواد ده بيحبها قوي وهي بتستغله. وشركه جي بتوصل لهم الطبعه وبيشتغلوا على المشروع، وبتمر الايام وهم شغالين مش بيوقفوا. وبعدها بتروح لهان باخر تطورات وبتصميمات البرامج، وبيفضل كالعاده ينظر عليها ويرخم، بس بيبقى فرحان انه شافها والضحكه من هنا لهنا. فبتعرفوا انهم هنا خلاص بيحصلوا على الموافقه واتفقوا مع شركه عشان توصل لهم المواد الخام. فبيقول لها كده فاضل لكم التسويق وكمان المواد الخام اتاخرت، انت مش معاكي غير طبعه واحده، هتعملي ايه؟ فبتقول له عندي فكره تانية بس عايزه مساعدتك. فبيعمل لها 5، وهي بتفتكره هيسلم عليها، بس بيقول لها بس بشرط تاخد 5% من الاسهم. فبتقول له مين قالك اني محتاجه مساعدتك؟ لا شكرا، انا هسيبك بقى عشان ضيعت وقت، سلام. وبتطلع تجري وهو بيضحك على تصرفها، وبتقابل لو وهي طالعه، هو بيقول لها انه جاي لهنا عشان استثمار جديد وعايز يفتح كافيه ومحتاج موافقته. وبيبقى سيو جاب الشنطه للي، بس يعني بيتصدم لما بيعرف ان الموقع اللي اشترى منه بيبيع شنط كوبي ونصابين ومش بيديها لها. اما لو بقى بيتكلم مع هان على المشروع، وكالعاده هان بيحبطه وبيعرفه ان مشروعه فاشل ومفيش اي جديد هيقدمه ومش هيكسب حاجه. فبيقول لها تصدق جي عندها حق، وانت واحد استغلالي اناني وشرير. هو يسيبه وبيمشي. وبتبقى الحربيه زنج بتعاند مع جي وبتحاول تبوظ لها شغلها، وبتتفق مع اللي هيورد لها المواد الخام، وبتحاول جي تتصل بيه وهو مش بيرد. والاخ سيو بتبقى معاه الشنطه ومش عارف يعمل ايه، وليه بتروح تتكلم مع وي وبتطلب منه مساعده عشان يوصلوا للموارد، وبتعرف منها مكانه، وبتروح تاني يوم تقابله بس مش بيوافق، وبتبقى متضايقه. وبعدها بتقابل شاو وبياخدها وبيتغدوا، والاخ لو لسه بيفكر في المشروع ومحتار يا عيني مش عارف يعمل ايه عشان يقنع هان. وبتدخل شياو المكان وبتبقى فاتحه بس، وهو بيرخم عليها بس هي بتطنشه، وبيمشي وراها وبتفتح البث وبيفضل يبعت لها في هدايا وبيطلب منها تساعده. وبتتكلم وقتها مع الناس وبيدوها اقتراحات حاجات كتير، لا ناصح، وبيبدا يجمع افكارهم. وبعدها بتمشي، وشاو بيقدر انه يساعد ليه وبيخلي المورد يتعامل معاهم وهي بتفرح. والمورد بيروح يعتذر من زنج وبيعرفها ان في واحد صاحبه طلب منه وهو مش هيعرف ما يتعاملش مع جي، وبتنبه عليه ان محدش يعرف انها هي اللي وردت لهم ويديهم فرصه شهر واحد. وجي بتروح تشرب القهوه وبتلاقي هان في وشها وبتعرفه انهم قدروا يجيبوا مواد الخام بس الاتفاق لمده شهر بس. وهان بيعزم شياو على الاكل وبيخليه هو اللي بيطبخ، وبيقول له انت عيل مالكش مله يا اخي، يعني جيت تطبخ لها وانا تعزمني عندك وتخليني انا اللي اطبخ لك، ده انت خنزير. هو بيقول له اطبخ وانت ساكت. تاني يوم ليه بتجيب الاكل للكل، والاخ هان بيعزم زنج على الاكل، وبتقول له ايه الكرم ده كله. فبيقول لها ركزي على شغلك ومالكيش دعوه بالحاجات اللي ملهاش لازمه. فبتقول له قصدك ايه؟ فبيقول لها انت مديره شركه، ممكن ما تشغليش نفسك انك توقعي شركه حد تاني. وبتقول له جبت الكلام ده منين؟ وبيقول لها انت عارفاني استحاله اتبلى على
حد او اقول حاجه من غير ما اتاكد من الكلام اللي بقوله. وبيكمل بيقول لها انها بتعلم جي مش بتضرها، وهان بيعرفها انه هيحميها مهما حصل ومهما كان مين هو هيقف في وشه. فهمتي؟ هو بتقول له فهمت، وبيقول لها يلا ناكل. اما بقى الاخت وي بتروح للدكتور البيت وبتبقى هتطبخ له هو كمان، فبيقول لها ايه رايك ناكل بره؟ فبتقول له وسع كده يا عم، انا كده كده جبت الحاجات، يلا نطبخ. وبيطبخوا مع بعض، والاخت بتقع في الكلام وبتجيب سيره جي وهو بيتضايق، وهي كمان بتعور ايديها وهو بياخد باله منها، وهي بقى ما بتصدق وبتفضل مبلمه ومبسوطه. ولو بيروح لشيو مكان شغلها ومش بيبقى عارف وبيتصدم بيها في وشه. هو بيعرفها انه عايز يشتري حاجات للكافيه بتاعته، وبتتريق عليه وبتقول له يعني انت لسه مفيش حاجه؟ وهان ما وافقش، ده انت غريب الاطوار يا اخي. وبتدور على حاجات الديكور بس بتساعده. وبتبقى وي والدكتور بياكلوا وبيشكرها على مساعدتها ليه، وانها وقفت جنبه في محنته، وهي بتعرفه انها بتحبه وعايزه تقضي بقى حياتها معاه. والواد بيتصدم بس بيعتذر منها لانه مش مستعد دلوقتي انه يدخل في علاقه مع حد. فبتقول له ولا يهمك هستناك، ده انت حربايه وما صدقت انك سبت صاحبتي. وبيكملوا اكل، وبتبقى جي مع هان وبتعرفه المواد اللي هيستخدمها، وبعدها بتمشي ويبعت لها رساله نقدم لها على الرساله، وبتفرح وبترجع تشكره، وهو بيبقى فرحان عشان هي مبسوطه. بس بجد بقى يا جماعه هو له احترج مع اي حد، بس قلبه ضعيف قدامها وقدام اي حاجه تخصها، وبيبقى عايزها تنجح باي طريقه وبيساعدها. وايجي بتتحمس وبتكمل شغل مع فريقها، وهي في المحاضره بتقابل الدكتور ماي وبتديله الكارت بتاعها وبتعرفه على شركته، وهو بيطنشها. وطبعا من المنقذ في الوقت ده ابننا هان طبعا اللي مش بيسيبها لوحدها. وبيبقى مو بيحاول ينول الرضا، وفي ثانيه بيرجع لجي وبيعزمها على الغدا وبيحترمها، وبتفضل تمدح فيه وفي مهاراته، وهو بيقول لها انه جعان، وبتاخده معاها مطعم الجامعه وبياكل معاها، وبيقول لها تصدقي اول مره حد يعزمني؟ فبتقول له بس يوم ما فزنا بالجائزه العزومه كانت على حسابي على فكره، وانت اللي ما جيتش. او يعرفها انه كان غصب عنه، وبعت لها رساله وهي ما ردتش عليه، وبتعرفه ان يومها موبايلها ضاع. ليه انت بعت ايه؟ فبيقول لها لا مش مهم. وبتقول له لو فاضي بكره ظبط ميعاد لو كده عشان اعرفك اخر التطورات. وبيتصل بيها سيو بيعرفها ان الطبعه اتعطلت ومش شغاله، وهان بيقول لها انت هتعملي ايه دلوقتي؟ فبتقول له مفيش قدامها غير انهم يحاولوا يصلحوا الطبعه. وبيوصل لها سيول وبيحاول يتواصل مع اي حد يصلح الاله، بس مفيش شركه بترضى تساعده. وبتحاول جي ولي انهم يحلوا، بس مفيش حد بيرضى يساعدهم لحد ما لي بتعرفهم انها لقت شركه صيانه، بس مش هيعرفوا يبعتوا حد وهيتواصلوا معاهم، بس لازم تسافر. وبتروح هي وسيو يحجزوا التذاكر وبيروحوا المعمل، بس طبعا مش بترضى تديهم اي ملف. وبيروح هاني يقابل شيو وبيقول له ايه يا اخي مش عايزنا نفرح بيك، انتوا ايه اخباركم؟ وبيقول له انت مش عايز تضغط عليا عشان لسه منفصله، وهو عايز يديها وقت. بعدها بيتصل بجي وبتعرفه ان الصيانه مش هيساعدوهم وهما بيحاولوا يصلحوا الطبعه، وبيقول له مساعده يوديه الشركه. وبتبقى جي محبطه وبيجي لها سيو بيعرفها ان المشكله اتحلت، وبيوصل هان بالاكل ليهم، وبتبقى جي فرحانه وبيخليها تاكل، وبيتفرج عليها وهو مبتسم سيبكم انتوا، ما بيضحكش غير لما يشوفها. وبيروح هان وهم بيكملوا شغل، وجده بيبعت له رساله وبيقول له يقابله بكره. وبيروح له وجده بيزعق لانه مصر يساعد جي ويستثمر في شركتها رغم المشاكل اللي مروا بيها، وبيقول له مهما عملت الشركه دي هتخسر عشان ما فيش نظام. وبتتاخر الطياره بتاعت لي وسيو ومش بتعرف ترجع بالمواد، وكده وقعوا في ورطه تانيه، وبيبقوا مش عارفين يعملوا ايه، وهم لازم يبقى معاهم طبعة تانية عشان ينجزوا الوقت وخلاص. وبكده مبقاش في وقت قدامهم عشان اول اصدار ونموذج لازم يتسلم النهارده عشان ياخدوا الموافقة على المشروع. ويوان الحربية بتروح لهان وبتعرفه ان لو النموذج ما كانش موجود في الوقت المحدد فهم هيفسخوا العقد. وبيقول لها تمام بس الساعة لسه ما جاتش 5 على وصول جيب النموذج. وبيفرح وبتبقى يونها تولع، وهان بيمضي على الدفعة التانية من فلوس التمويل. وبيقول ليوان أظن إن وراك شغل، روح بقى عشان مش فاضي. وبتطلع وهي متغاظة، وبيقابلها لون مساعد مش بيرضى يدخله، وبيقول له إن هان عنده اجتماع مع جي، وهان بيبقى جايب تذكرة معهد القليل لجي وبيفاجئها بيها. وبتفرح وكانت ماشية بس بتشكره على مساعدته وبتمشي. وبيدخل له بالخطة الجديدة للمشروع، وهان بيضحك عليه في الأول وبيعمل نفسه هيرفض، ولو بياخد الملف وبيمشي، بس هان بيقول له إنه موافق يستثمر، وبيفرح له زي الأهطل وبيمشي. وشيو بيبقى مع ليه وبيتكلم معاه، شكله كده عنده سر وهنعرفه بعدين ونسيبهم مع بعض. هان بقى بيبعت لجي انها لو موافقه تروح معاه المعرض بكره، هي ما بتصدق وبتقول له يلا دلوقتي، وبيضحك على تصرفها وفرحتها، وبيفضلوا يتكلموا كتير، وبيقول لها عايزه اطمن على القط، وبتبعت له صوره تاي يوم ما بيسافروا عشان يحضروا المعرض، وبتبقى ليه مع شاو وبتسأله على شغله، وهو بيقول لها مستثمر وشكله مخبي عليها سر كبير. وبنات طبعا بيتكلموا مع بعض، وبعدها بيقفلوا، وبتبقى الحربيه وي بتشتري لبس، وبتبعت رساله للدكتور انها معاها تذكرتين سينما، واحده صاحبتها ادتها لها ايه رايك نخرج بكره؟ واحده صاحبتك يا كدابه، بس هو بيتاسف منها انه مش هيقدر عشان مشغول وعنده مقابله بكره وهيتنقل من المستشفى. وبتتقابل جي مع هان وبيطمن عليها، وهي بتقول له انها فضلت تشتغل، وبيفضلوا يتكلموا، وهو بيبقى مبسوط انه قاعد معاها وبيقضي الوقت. بس تعدي كده لا، ولو الحربايه زنج بتشوفهم وبتبقى هتولع من غيظها، بس تسكت لا ده لازم تبوخ سمها. وفعلا بتروح تقعد معاهم، وبتتضايق جي وبتقول لها بخبث ان سبب نجاحها مساندة هان ليها، وده اللي مخلي معظم المستثمرين يساعدوها. طب هان يسكت ولو لازم يجيب حق جي. وبيتضايق زينجو بيعرفها ان جي نجحت بسبب شطارتها مش بسبب مساعدة حد،
وبتقول له هي مش بتقول حاجه، بس لو فشلت فشركتها ليها مكان لو احتاجت، ما تتكسفش. وجي بتقول لها مهما حصل مش هرجع شركتك تاني وابقى كبش فدا. وبتتضايق وبتستأذن وبتمشي. وبيبقى تشانج مركز معاهم وبينزل طبق الاكل بتاع جي، والاخت زينج بتشكر هان لانه عارف هي بتحب ايه، فبيقول لنادره انها تجهزه علشان ياخده معاه. وبيقول لزينج انه بتاع جي وهي استحاله تحل محلها، وبيسيبها وبيمشي. وبتتضايق وبيروح لها تشانج وبيهون عليها وبتقول له بس انت ما بتجيش المعارض ولا الندوات، فبيقول لها انه جاي عشانها وبيديها عقد هديه. وبتبقى جي على البحر متضايقه، فهان بيروح لها وبيقول لها انت ما كنتش من ساعه ما جيتي، فبتقول له انها متضايقه. وبيبقى جايب لها الاكل وبيقول لها هوني على نفسك ما تشغليش بالك بكلام حد. وبعدها بيمشي وبتقول له رايح فين، فبيقول لها عندي شغل وبيمشي. وبيبقى افتتاح المعرض وبتوصل جي وبتروح تقعد وبتلاقي زينج في وشها وبتسلم عليه. وبيبقى هان هو منظم الحفل، وبتبقى بنتنا جي عينيها عليه وبيقول كلمته، وهو كمان بيبقى مركز معاها. ولما بيجي وقت الاسئله بتبقى عايزه تساله هو بيبتسم ليه، فبيضحك لها او بيختار حد تاني وبيفضل يعمل كده لحد ما تزهق منه. بس هو لما بيلاقيها زهقت بيقول لها الانسه مش شعره قصير يعني ما يعرفهاش، او يخليها تساله وبيجاوب عليها وبيستغل الفرصه ويساعدها. وبيعد الالي والتقنيه اللي هي شغاله عليه وبيخليها تعرف الكل انه خلاص جاهز للتجربه والاصدار، وبتفرح. وطبعا زينج بتولع وبيروح الخبيث لشانج اليوان وبيقول لها مش احنا اعداء، بس بصراحه ابن عمك ده جامد ودور كتير من الشركه. فبتقول له عايز ايه، فبيعرفها انها خلاص قريب مش هيبقى لها مكان جنبه، بس ايه رايها تنضم لهم، وهيستنى رايها. وبيشوفهم مساعد. وبالليل بتبقى جي هتكلم هين بس بتلاقيه رن عليها وبيسالها لو كانت جاهزه للعرض، وبتقول له شغاله عليه وبتشكره على مساعدته ليها. وبيفرح وبيجي له مساعد بمكالمه وبيقفل معاها وبتتعصب انه مردش عليها بارد. تاني يوم في المعرض بيبقى كل عارض تقنياته والمشاريع اللي شغالين عليها، وجي وفريقها مفيش حد بيبقى مهتم بتقنيتهم، بس هي مش بتيأس وبتفضل تقابل الناس وتعرفهم على مشروعها وبتديهم العرض بتاعها. وبيجي هان وبيتكلم معاها وبتشكره وبيقول لها بس انت فاكره اني بساعدكم ليه. وبيجي له مكالمه وبيمشي وبتاخد ميعاد من المساعد عشان تقابله بالليل عشان تشكره على مساعدته ليها. وبتفضل جي مستنيه هان في المطعم اللي قالت للمساعد، وبيبقى هان شغال. ولما بيخلص المساعد بيعرفه ان جي كانت عايزه تقابله. ولما بيشوف الساعه بيقول له ما قلتش من بدري. وهو بيجري يلبس الجاكيت وبترن جي على المساعد، وهان بيقول لها انه 10 دقايق وهيكون عندها. الوقت ما صدق والاهطل بيروح مكان غير المكان اللي جي فيه، وبتبقى طلبت الايس كريم وساح. والاتنين بيرنوا على بعض، ارقامهم بتبقى مشغوله لحد ما موبايلها بيفصل. ولما ما بتردش بيسال النادر وبيعرفوا ان في مطعم تاي اسمه شبهه وهم مختلفين، وفي ناس كتيره بتلخبط بين المكانين. وجي هي كمان بتعرف انه في المطعم التاني، والاتنين بيطلعوا جري وبيتقابلوا في نص الطريق. وبيقول لها بعد كده لما تبقى عايزه تقابليني يبقى كلميني على طول، وشكلك جوعتي يلا ناكل. في الوقت ده سيو بيخرج مع ليه وهي بتلاحظ اجابه ليها وبتصد وبتعرفوا انهم اصحاب مش اكتر، وانها عندها حبيب وهو الاخ شاو. والواد يا عيني بيتصدم وبيقول لها اكيد. وبعدها بيمشي. ووي بتروح للدكتور وبتتحجج بالمشروع وبتقول له مش هتدخلني. وبيدخل لها وبتبقى جايبه له حلويات وبتديها له وبتفرض نفسها عليه. البت مدلوقه دلقه وبترتب له البيت. وتاني يوم جي بترجع بتقابل شيو وبتخليها تروح معاها افتتاح مطعم له، بس هي بتقول لها انها مشغوله، بس بتغير رايها وبتروح. وبيبقى هان هناك لا وكمان بيطلب لها فراوله وبيعرفها انه فاكر انها بتحبه. وتاني يوم بتروح المستشفى عشان تعرض مشروع الدكتور، وساعتها بيطلع الدكتور هو اللي هيناقش معاهم المشروع. وبيبقى موقف كده متوتر. ولما تخلص بتبعت فويس لهان تعرفوا ان اول تجربه هتبقى بكره في المستشفى لو يقدر يروح الساعه 9. وبيرخم عليها وبيقول لها ولسه فاكره تعرفيني، فبتقول انها مشغوله. وبيقول لها شوف، وهي بتقول لنفسها يعني هيجي ولا لا. وانا بقى بقول لها هيجي يا اختي هيجي، ده بيصدق يلاقي فرصه عشان يشوفك، بس ربنا يستر بقى من اللي هيحصل. وبتروح المستشفى بتلاقي هان قاعد مع الدكتور والجو متوتر، وبيسالها لو كانت عارفه انه شغال هنا. وبتعرفه انها ما كانتش تعرف. وبيقول له ماشي. وبيبقوا كلهم مستنيين نتائج اول عمليه وبتنجح. وبيتفوق مع الدكتور وبيكملوا الاتفاق. وهان بيبقى مولع وبيقول لهم لسه بدري، لسه النتيجه النهائيه ما ظهرتش، مش عارفين رد فعل الجسم هيقبل ولا لا ولا ايه يا دكتور. وبيقول له معاك حق. وبيبقوا عايزين يحتفلوا وهان بيكون مشغول وبيقول لهم على العموم لسه بدري على الاحتفال اصبروا. وبياخدها وبيمشي وبيعزمها على غدا. وسيو بيعرفوا انه هيستنى ليه، بس بتصدمه انها تروح مع حبيبها وبتسيبه وبتمشي مع شاو. والواد من الصدمه مش بينطق. اما بقى يوان بنت عمه بتروح لتشانج وبيتفقوا مع بعض على هان علشان يوقعوه. ويا عيني سيو بيروح يسهر في مطعم له ومش بيبطل شرب. وطبعا بيحكي له كل حاجه، ولو طبعا يعني مش بيبخل عليه بالنصيحه، بس يا ريته ما نصحه. وتاني يوم في الشركه سيو طبعا عايز يعجب ليه وبيروح الشركه بقى وكاريزما، والكل بيستغرب من طريقته. هو عايز يعمل فيها رئيس بس لسه اهطل بالترنج الاحمر اللي لابسه ده. بس اول لما بيشوف ليه بيقلي فرخه بيضه لا كتكوت جنبها وبتقول له لبسك غريب النهارده. وواحد من الموظفين بيقول لها شكله حلو عليك بس ما تلبسي كده تاني هتدمر سمعتنا. وبتبقى الحربايه وهي عند الدكتور في المستشفى وتعرف بان شركه جي بتتعاون معاهم وبتتضايق وبتروح له بالليل ويبقى مجهز لها الاكل وبياكلوا سوا. وبتبقى جي عندها ريحه عمل لالمانيا وبتتصدم لما بتقابل هانا على الطياره ومساعده بيفهم انها خطه منها ويبعت لها انت لوحدك ليه فين زمايلك. وبتعرفوا انهم سافروا قبلها بيوم
وهو بيعرفها إنه هيوصلها للفندق لما يوصلوا، وبتوافق وبتروح عليها نومه في الطيارة وبيحط لها مخدة وبتروح تديها له وبتشكره وبيقول لها أنتِ هتقعدي في أي فندق؟ وبيقول لها أنا كمان حاجز في نفس الفندق، يلا بينا. وبيسألها على البرنامج بتاعها وبيظبطه لها وبيوصلوا الفندق ويبقى لازق لها لما بيلاقيها خارجة وبيروح معاها وبتبقى مبسوطة بمنظر الحمام وجماله وبيديها أكل وبيبقى مركز معاها وبتعجب بواحد ومراته ويبقوا كبار في السن وبتعجب بيهم جدا وبيطلبوا منهم يصوروهم والراجل بيلاحظ إن هان بيحبها وبيسألها لو هما مرتبطين وبيقول له خد حاول معاها لانها لطيفه وجميله وبياخدها يفسحها في البلد وبيبقى بيتابعها فتره دراستها وبيبقى قاعد مستنيها وبيرغي كل سنه وبتبعت له رساله فاضي يخرجوا وبيتقابلوا في مطعم وبعدها بياخدها وبيروح كل اماكن البرمجه الموجوده وبيوديها معرض برلين وبيدخلوا ملعب باسكت وبيعلمها وبيفضلوا يلعبوا وشكلها كده هي كمان وقعت. بعدها بيروحوا ياكلوا وبتشرب ولما بيخلصوا بتتضايق لما بنت بتكلمه وبتسأله لو حابة حد قبل كده وهو بيقول لها الحب والشغل ما ينفعوش يركز مع ده يركز مع ده. بس تفتكروا اللحظات السعيدة هتدوم؟ لا، لأن الحرباية زنج ووراه وبتروح ليهان الفندق وبتفطر معاه ولما جي بتشوفهم بتتغاظ وزنج بتغيظها اكتر وبتخليها تمشي من المكان ولما هان بيشوفها بيتخانق مع زنج وبيقول لها بطلي بقى حالك دي لان ملهاش لازمه وبيسيبها بيمشي وبيبعت لجي رسالة انه فترة عادي ما كانش موعد وبتفرح بس بتقوله عادي مفيش داعي للشرح وبيرجعوا بعد كده الصين وبتحصل مشكلة مع الست اللي عملت العملية وبتروح المستشفى وبتقول لهم انها مش هتقدر تتحرك وان عندها بنت ولازم تراعيها وجي بتشوفها وبتصعب عليها وبتروح لدكتور عشان يتابع حالتها ولما وي بتشوفها بتتضايق وهو بيطمنها انه دلوقتي بيحبها وجي ماضي وهان بيرن على جي بيعرفوا انه رجع وبيطلب منهم يتقابلوا وهي بتبقى فرحانه وبيروح لها المكتب وبتتكلم معاه على المشروع وبيعيدها بعيد ميلادها وبيقول لها هتعملي ايه فبتعرفوا انها هتخرج مع صحابها وتاني يوم بتجهز حفله عيد ميلاده وصحابها هم رايحين يتقابلوا مع الدكتور وبتعرفهم انهم ارتبطوا وبيزعقوا معاها وبيخلوا الدكتور يمشوا وبيروحوا يحتفلوا مع جي وبيبقى هنا عنده اجتماع ومتضايق انه مش عارف يحتفل مع جي بعيد ميلادها وهي ما عزمتهوش والاخت وهي بتتغاظ من تعامل صحابها ولازم ما تعديهاش كده بتكسر شمعة عيد ميلاد بس اصحابها بيعدلوا الموقف وجي بتعرفهم انها شافتهم وعرفت انها ارتبطت بالدكتور بس هي مش زعلانه لانهم كده كده انفصلوا وبعدها بتخلص الحفله وبتمشي وهي متضايقه وليه بتعرف شياو باللي حصل وهو بيعرف هان اللي مش بيستحمل وبيروح يدور على جي وبيرن عليها وبيقول لها تعرف مكانها وهو هيقابلها وبيروح لها وبياخدها وبيحتفل معاها وبيهديها سلسلة على شكل نجمة من اسمها والاتنين بيعترفوا بحبهم لبعض وخلصنا بقى وبتبقى جي في الاجتماع مع هان والمستثمرين بيرحبوا بيها وبيوقعوها في مشكلة وبيخلوها تشرب فهان بيمنعها وبيشرب بدلها وبيستأذن منها وبياخدها وبيمشي بس بيتعب وبياخد الدواء وبيتضايق عليه وبيجيلها مكالمة بيعرفوها ان في مشكلة وهي تعبانة في المستشفى وبتعرف هان وبيصر انه يروح معاها وبيوصلوا المستشفى وبيقابلهم الدكتور وبيعرفهم انه مشكلة كبيرة وبتيجي ليه وبتاخدها وبيروحوا للمريضة بس هي بتلاحظ ان هانا عنده حساسية من المشروبات وبتبقى المريضة عايزة تقول لهم حاجة بس بتسكت وليه بتقول لها تتكلم وهم هيحاولوا يساعدوها وبيطمنوها وبيقولوا لها ما تشغلش بالها بحاجة وتهتم بنفسها وبيمشوا الاتنين وبيبقى هان مستنيهم فبتمشي ليه وجي بتمشي مع هان اللي بيحاول يطمنها وهي بتقول انه لازم يروح يكشف فبيقول لها ما تقلقش هو كويس وبيوصلها وبيسألها هي ليه بتتجنبه ومش بتلبس السلسلة بتاعته ليه هي مش عاجباه بس شاف بتتفتح وبتقول لها انه اتفضل معانا وهو بيمشي وبيفضل يفكر في جي وبيفرح وبيبقى شياو مش عارف يعرف اهله بجوازه من ليه وهي بتتضايق وبيبقى تشانج بيحتفل مع زينج وبيسألها هو ليه هان مش بيشرب كحول فبتعرفه ان عنده حساسية منه وبيعرفها انه شرب بدل جي عشان يحميها وشكله كده بيحبها وهي بتقوله ان ده طبيعي وانها لو مكانها هيحميها برضه ويشرب بدلها وتاني يوم جي بتروح الشركة بس تشانج وزينج بيتفقوا مع جوز الست المريضة وبياخد صاحبه وبيروحوا يعملوا مشكلة قدام الشركة وبيتخانقوا مع جي وبيوقعوها على الأرض بس هان بيدافع عنها وبيزعق وبيعرفوا انهم اتفقوا ان مراته هتعمل عملية واي مضاعفات هم مش مسؤولين عنها وبيزعق له وبياخد جي وبيمشي وبيزعق لها وبيقول لها المرة اللي جاية تاخد بالها من نفسها وتمنع التصوير عشان الخبر ما ينتشرش وبياخدها بيته وبيعالج لها ايديها وبتبقى متضايقة ومش عارفة تتصرف ازاي وهان بيخلي مساعده يقابل جوز الست وبيديه فلوس وبياخد منه التقرير وبيبقى في حد بيصورهم وبيتصل مساعد بهان وبيعرف ان كل حاجة خلصت اما هان فكان بيجهز الاكل لجي وجوز الست بينزل اعتذار على اللي عمله وبتفرح جي وبعدها بتاكل هي وهان وبيقعدوا يهزروا
وبيعترف لها بحبه وبيطلب منها تبقى حبيبته، وهي بتوافق وبتعترف له هي كمان بحبها وبيكونوا فرحانين. وبتبقى جي وهان مبسوطين مع بعض يا روحي عصافير كناريا، وبيصحوا الصبح مع بعض وبيفطروا وبيجهزوا وبيروحوا الشغل سوا. اما ليه فشو بيرن عليها وبيبقى مستنيها عند الشركة وبيقول لها انهم لازم يحلوا الموضوع سوا، وبتبقى عايزة تعلن علاقتهم بس هو مش بيرضى. وبينتشر فيديو باللي حصل مع جي وازاي هان ساعدها، وكمان فيديو لمساعده وهو بيرشي الراجل. وبتبقى يوان مع تشانج وبيقول لها ايه رأيك بقى لو جدك عرف بالخبر ده؟ اكيد هان كده مش هيبقى له مكان وانت اللي هتسيطري. وجي بتروح لهان وبتسأله مش المشكلة اتحلت؟ طب ليه بتنشر الخبر؟ وبيقول لها ده فخ. وبتخاف وبتتوتر وهو بيهديها وبيقول لها ما تخافش وهو هيحل كل حاجة. وبيجي لها المساعد وبيعرفوا ان في اجتماع وجده ومساهمين موجودين، وبتبقى عايزة تروح معاه بس هو بيقول لها ما تقلقش وهو هيتصرف. وفي الاجتماع بيتحدى الكل وبيقول لهم ان في خلال 3 ايام هيحل كل حاجة. وبيخلص الاجتماع وجده بياخده معاه، وبيبقى جده متضايق وبيقول له من غير ما تقول كده كده المشكلة هتتحل وشركة جي هيعرفوا يحلوها. وبيقول له حتى من غير مساعدتك، وبيقول له دي مش اول مشكله بتقابلهم او يعرفوا يحلوها من غيري. وبتروح جي للمريضه وبتتكلم معاها وبيبقى معاهم الورق اللي يثبت ان مشكله العجز اللي عندها مش هما السبب وانها لازم تساعدهم زي ما ساعدوها. والست مش بترضى وجي بتقول لها انها بتعاند ولو فضلت كده بالمشكله اللي عندها هتفضل عاجزه طول عمرها وهي لازم تفكر في بنتها. في الوقت ده بتسمع صوت جوزها وبتخاف وبتقول لها تمشي بسرعه. والاخت حللة العقد زنج بتروح لهان بملف الخطة عشان يقضوا على الأخبار، بس هو بيطنشها ومش بياخده. وبيسألها طب مين اللي قالها؟ فبتقول له مش لازم. وبيقول لها بقى بطلي تمثيل وحوارات، انا حذرت قبل كده تكملي في ألاعيبك دي وانت مصره برضه. وبتقول له طب جيب تقع في مشاكل كتير وانت طول الوقت بتساعدها. فبيقول لها ان هو وجي مرتبطين. البنت بتتصدم وبيقول لها لو ما عندكش حاجه تانية تقدري تمشي عشان مشغول. اما سيو بقى فبيجيب اكل للشركه وبيروح يدي ليه اكلها وبتقول له انت بتعمل ده كله ليه؟ فبيقول لها عشان اصدق مهما حصل. بيشكرها لانه برفضها ليه هو عارف مشاكله وبيتطور. اما الدكتور بيبقى شغال على ملف المشكله بتاعت جي، والاخ لو بيبقى مفتقد شياو اللي بتتضايق في البيت ويبقى الكل بينتقدها وهي بتكون محبطه. هو بيكلمها يطمن عليها وبيبقى خايف عليها. هو بيقعد يبعت لها رسائل يهون عليها وبيقول لها ما تتضايقش من كلام الناس، بس هي بتشوف الرسائل وما بتردش وبتبقى بتعيط وهو مش عارف يساعدها ازاي. وبتروح جيو بتطمن عليها ومش بتقول لها اللي حصل، هم دول الصحاب اللي بجد اللي تلاقيهم واقفين جنبكم حتى في دقتهم وبيهونوا عليك. والاخ هان في وادي تاني وبيرن على جي عشان يطمن عليها وبيقول لها انها وحشته وتاخد بالها من نفسها وترتاح. وبيقفلوا والبنت بتقعد تعيط وهو بيفضل يفكر ويحلم بيها. وتاني يوم بتروح الست بيتها بتسمعها وهي بتقول لجوزها ان اللي بيعملوا ده غلط وهم مش المفروض يكسبوا فلوس بتهديد الناس اللي ساعدوهم. وبتصورهم. في الوقت ده بيجي لهان تقرير الفحص وبيعرف ان الحجز اللي عندها بسبب ضرب جوزها مش بسبب العمليه. وجيه العبيطه بتلاقيه بيضرب مراته وبتدخل تزعق له ومراته بتمسكه عشان تهرب وهي بتجري، والراجل بيجري وراها عشان ياخد الموبايل على وصول بطلنا هان ومساعده اللي بيمسك الراجل وهو بيهتم بحبيبته وبيزعق لها لانها ما كانش المفروض تعرض نفسها للخطر. تاني يوم في الشركه جي بتعرف الموظفين ان المشكله اتحلت والراجل اتسجن، وهان هو كمان بيعرض الدليل على باقي المساهمين وبيقول لهم اظن كده مفيش كلام عندكم. وبيبقى هنا عند جي وبتبقى متضايقه انها مش بتعرف تكلمه وهو في الشغل وانهم بيكونوا مشغولين طول اليوم. وبياخد موبايلها وبيشغل الجي بي اس على موبايلها وبيقول لها بكده تعرفي تلاقيني في اي وقت انت عايزاني فيه. وبتفرح وبيقضوا الوقت وبيبقى له وشياو خارجين مع بعض وبيستمتعوا. وبعدها بيرجعوا البيت وبيلاقوا هان لابس بنطلون البيجامه بتاعت جي ومنظره على الهايكل الاسمر بيبقى تحفه. وبيقعدوا يضحكوا عليه وجي بتعرفهم انه حبيبها والاتنين بيفرحوا. وجي بتساعده وبتقول لهم انتوا بتضحكوا عليه وانتوا بقى بتعملوا ايه؟ والاتنين بيتهربوا وبيمشوا وهما بيكونوا قافشين انهم بيحبوا بعض. ولو وشياو مش بيتبلوا بقهم فوله وبيروحوا بقى يعرفوا طنط وبيحكوا لها كل حاجه بالتفصيل حتى البنطلون بتاع البيجامه. اما هين بياخد شنطه جي والقطه عشان تعيش معاه وهي بتفضل تصور فيه. ولما بيروحوا بيته بتلاقيه عامل باسورد تاريخ ميلادها وبتفرح وبيرتبوا البيت وهان بيجهز لها الاكل وهي بتلعب مع القطه. ويبقى عنده حساسيه من الاكل الحراق بس بيعملوا حراق علشانها ممكن واحد من اللي بيطبخوا وبيعمل لها اكلها مخصوص وبيرجع يعمل لنفسه. ولسه شيطان تشانج بيدور ازاي يوقع هان، وفعلا المستثمر بيفسخ عقده وهو بيتضايق بس مش بيعرف جي اي حاجه. وبيبقى في جاسوس في شركه جي وبتنقل كل الاخبار ليوان وبتبقى جي في مشكله كالعاده بس المره دي بسبب يوان. وهان بيهون عليها وبياخدها معاه عشان يقابل المستثمر وبيعرفوا انه هيندموا على اللي حصل وهو ليه حريه الاختيار وبيقوله انه ميقدرش يلعب معاه
بس ما تنساش انك لو كملت في مشروعك انت اللي هتندم. وهو بيسيبه وبيمشي وبيجيله مساعد وبيعرفوا ان تشانج قابله اخر فتره وان اللي بيساعد المستثمر يبقى هو ويوين، وبيكتب له كلمه على الترابيزه وبتبقى جي سامعه اللي حصل وبتتضايق، وبعدها بيخرجوا ياكلوا وبيعرفها ان في جاسوس في شركتها وانها لازم بعد كده ما تديش الامان لحد لانها مش عارفه الضربه جايه من اين. وتاني يوم في الشركه الجاسوسه بتقدم استقالتها وهي زي العبيطه بتقول لها لو محتاجه ممكن ازود له مرتبك، والخبيثه بتقول انها مستثمره في الشركه وليها نسبه 3% وده شرطها عشان تفضل، بس جي بترفض وبتقول لها خلاص بقى انت حره بس ما تنسيش اللي عملتيه. ايه الخبز ده يا شيخ؟ وبتبقى جي متضايقه من اللي حصل وهان بيهون عليها وبتعرفوا انهم صحاب من اكتر من 5 سنين وكانوا شغالين مع بعض. ازاي قدرت تعمل كده؟ هو بيقول لها هوني على نفسك لسه ياما هتشوفي، وبيجفف لها شعرها. وما ننساش الحته القمر دي، بس بصراحه الاتنين قمر مع بعض يا جماعه زي كده يا عزيزي المشاهد. وتاني يوم بقى الاتنين بيسيبوا مصالحهم وبيبعتوا لبعض الرسايل والصور، والمساعد بيعرف هان ان المستثمر اتقبض عليها، وجي بتعرف الخبر وبتعرف ان هان هو اللي ورا الموضوع، بس بتتضايق لان بكده في عمال كتير هيطردوا من شغلهم، وبتروح له بتساله لو كان السبب في افلاس شركته، وبيقعدها وبتقول له متعاقب بس العمال والموظفين مالهمش ذنب في اللي حصل، وبيعرفها انه مش هيطردهم. وبيروحوا وبتفضل طول الطريق تبص له وبيقول لها في ايه، فبتقول له كلبس بجنيه ببص للقمر، وبتصوره وبيجي لها رساله بدعوه فرح والدكتور، وبتتضايق وبيسالها لو كانت هتروح، فبتقوله انها لازم تروح عشان صاحبتها، وبيقول لها خلاص هروح معاك. وبيروحوا وبتلاقيه ماسك صورته مع اهله ومتضايق، وبتقول له بتعمل ايه، فبيعرفها ان دي كانت اخر صوره ليه مع باباه ومامته، وان ده كان عيد ميلاده الثامن ومن ساعتها وهو ما احتفلش بيه من يوميها كده بالظبط. وبتهون عليه وبتقوله انها هتفضل جنبه، وبتركز في الصوره وبتلاقيها فيها وبتفتكر انها قابلت امه في اليوم ده وكانت واخده اخر دبدوب هو عايزه، وانها ادت مامته واحد واخدت واحد. وتاني يوم بيجهزوا وبيروحوا عشان يخرجوا، ويشاو بيروح لليه وبتكرشه، بس هو بيوريها تسجيل فيديو لبنته وبتطلب منها تحضر معاها حفله المدرسه. اما جي بقى بتاخد هان لنفس المكان اللي كان في الصوره وبيبقى معرض الاسماك، وبيقول لها جبتيني لهنا ليه، وبتوريه صوره ليها في المكان وهو موجود فيها، وبيقول لها يعني انت جايباني عشان ذكريات طفولتك، وبتقول له ركز في الصوره بطل غباء. ولما بيركز بيلاقي صورته مع باباه، وبتعرفه ان الدبدوب اللي كان معاه كان بتاعها وهي اللي ادته وبتقوله انها هتبقى معاه، وهو يا عيني بيعيط. وبيروح الاتنين يشتروا دبدوب ليهم، وبعدها بيخرجوا وبتبقى متفقه مع لو وشياو عشان يجهزوا عيد ميلاد هان، بس بتبعت لهم انهم مش جايين، وبيتضايقوا في الاول بس لو بيستغل الفرصه وبيعترف للشيخ بحبه ليها، بس قبل ما يقول لها بتسكته وبتتوتر وبتمشي وهو متضايق. اما هين بياخد دي معاه مطعمه المفضل، وبيعرفها انه لما بيتضايق ومهما حصل معاه بيجي ياكل هنا وبيتبسط، وبيعرفها انه اصر على اهله يروحوا القريه يوم عيد ميلاده، وهناك اهله عملوا حادثه وبسبب انه ما كانش في اي اسعاف اوليه في المكان محدش عرف ينقذهم وماتوا. وبتقول له عشان كده دخلت تخصص الطب، فبيقول لها لانه ما كانش عايز حد تاني يفقد اهله زيه، وبتقولوا انهم اكيد فخورين بيك وان كل عيد ميلاد ليك يكون معاك ونحتفل سوا. طب والنبي اعيط دلوقتي ولا اضحك من فرد السعاده؟ وبعدها بيروحوا وبيفضلوا، وبتبقى مجهزه له كروت بالهديه وبتبقى كاتبه فيها اللي هي عايزاه. وتاني يوم كالعاده مش بيخلصوا من المشاكل، وبتبقى جي محبطه بس بتحاول توصل لحل، وهان طبعا مش بيسيبها لوحدها وبيروح لها المكتب يهون عليها، وبيلاقيها بتقرا كلام الناس وبيقول لها فكك منهم، وبياخدها وبيمشي وبيطلعها على السطح، وبيقعدوا سوا وبتعيط وهو كمان بيبقى زهقان بس بيهونوا على بعض. وتاني يوم بيتقابل مع شياو وبيقول له تخمينك صح، الاخت يوان طلعت بساعة تشانج، وبيديه الصور والادله. وطنط بتروح للو وبتلاقيه متضايق وبيقول لها ان في واحد صاحبه اعترف للبنت اللي بيحبها بس هي بتعتبره اخوها مش اكتر، وبتقول له عافر عشانها عشان انا فضلت ورا ابوك لحد ما حبني. وبيزعق لها وبيقول لها مش انا ده صاحبي، وبتقول له بطل هطل مش انت بتتكلم عن شياو، خليك وراها وما تسيبهاش. وبيبقى يوم فرح والدكتور والكل بيروح، وهان بيهون على جي ويبقى عارف انها متضايقه من اللي حصل وهي شويه وهتعيط، وبياخدها وبيخرجوا. اما ليه يا عيني بتوقف وبتاخده بكيه وبتروح لشاو وبيصدمها انه قرر ما يتجوزش تاني، وهي بتتخانق معاه وبتسيبه وبتمشي، وبيبقى سيو متابعها. وهان بيقول لجي هي ليه ما خدتش بوكيه وقالت له اقف وانا معايا واحد، وبيعترف لها بحبه. اما شاو بقى في وادي تاني بتبقى فاتحه بس وبيتصل بيها لو بيقول لها تجيله الحانه، وبيعرفها ان مغنيها المفضل موجود، وبتروح له جري وبتبقى فرحانه وهو بيتغاظ منها لانها بتبقى مركزه مع المغني، ويبقى فاتح لها المكان ليها لوحدها وبتخليه يصورها مع مغني وبيمشي، وبتلاقيه ما خدش ليها ولا صوره وبتتخانق معاه وبتسيبه. اما ليه الحزينه بتشرب وبتروح بيتها، وبيبقى شياو مستنيها هناك وبتقول له انت بتهتم بيا ليه طالما مش عايزنا نرتبط، وبيقول لها غصب عني،
ويبقى الواد عنده تروما شكله كده، وبيقدم لها الخاتم ويقول لها هو مش هيقدر يقدم لها عيلة، بس الخاتم ده يثبت حبه، وبتقول له ولا ابعد عني ويلا ننفصل، وبتسيبه وبتدخل. والاخ تشانج بيروح لجي وبيعتذر منها من اخر الموقف بسبب انه خلاها تشرب هي وهان، وهو كان عنده حساسية، وبيطلب منها انه يتعامل مع شركتها، وبتقول له ان اي قرار استثمار للشركة بيبقى هان مسؤول عنه مش هي. فبيقول لها انا عارف انكم مرتبطين بس الشغل والعلاقات مختلفين، بس هي بتصر على قرارها. اما سيوه اللهطل بيحاول يهون عليه ويشغلها عشان ما تفكرش كتير، وتشانج لما يخلص بيروح يقابل زينج في مكتبها، وبتبقى المره الاولى اللي يزورها فيها، فبيقول لها انت ما رضيتيش على رسايلي وقلت اجيلك بنفسي، ويبقى مجهز لها مكتب خاص بيها، وبيقول لها اختاري اللي يعجبك. وجد هان بيكلمه وبيعزمه على الغدا هو وجي، وبيقول لها بس ما تتضايقهاش، وبيقول لها ماشي. وهان بياخدها وبيروح وبيجيب لها حلقه هديه، وبتفرح بيه وبتتبسط، وبيقول لها انه عرفها على باباه ومامته، دلوقتي هيعرفها على باقي عيلته. وبتقابل طنط بقى وبتبقى فرحانه بيها، وبتدخلها وبتقابل يوان بنت عمه وعمته وجده بيبعت لها وبيروح يقابله، وطنط بتقول له روح وما تقلقش انا هاخد بالي من جي. وبيبدا بقى شغل الحربقه بتاع يوان، بس طنط بتنقذ الموقف وبتاخدها وبتقول لها فوقك منهم. وبيجي الجد وهان بيعرفها عليه وبيقعدوا كلهم ياكلوا، والحربايه وين بتقول لهم انهم كانوا صحاب، وهان اول ما نزل استثمر معاكي، وبتقول لها مش ده السبب، وما تنسيش انك عرضتي عليا نفس العرض قبل هان. وجده بيرخم عليها وبيسالها عن شركتها، وهي بتعرفه انها مش بتنافس شركته لان ليها تفكيرها الخاص، وانها عايزه تطور اي تخصص بخصوص العظام، وبيعجب بيها. وطنط بتقول لهم بطلوا كلام عن الشغل وكله. وبعدها بتتكلم مع جي وبتعرفها انها اول مره تلاقي هان مهتم بحد، وبتعرفه ان حياته كانت صعبه من يوم ما اهله ماتوا وهو مكبوت، حتى جده اجبره انه يسافر يعيش في المانيا لوحده. وبيروح لهم هان وبيعرفها ان جده عايز يتكلم معاها، وبيتكلموا سوا وبيسالها عن اسمها، وبتعرفه ان اهلها سموها كده عشان عينيها كانت كبيره وزي النجوم، وبيقول لها انه مش دايما الاسماء بتعبر عن الشخصيه، وهي بتقول لها مهما كان بس هي النجمة بتاعتهم. وبتروح هي وهان وبتقول لها يا الواحد كان حاسس انه في امتحان، يا خرابي كويس اننا مشينا. وبتبقى معاها صورة وهو صغير، وبتفضل تتفرج عليها وبيقول لها بتعملي ايه، فبتوريه الصور وبيفتكر كلام جده معاه، واذا كان متأكد انها الانسانة اللي هيكمل حياته معاها. وبيقول لها انها شبهه نفس التفكير والاهداف وشخصيتهم قريبة، بس الحب والجواز مختلفين، فهو لازم يفكر كويس، وانكم مهما هتمروا بمواقف لازم حد فيكم هيتنازل. وبيقولوا ان هو اللي هيتنازل ومش هيتخلى عنها. وبيجي لها رساله من شانجو بتعرفه ان مهما حصل مش هتشارك منافسه، وبيفرح وبتقوله انها فاهمه كويس، بس ساعتها بيتضايق تاني. وتاني يوم بتتصل باهلها وبتقول لهم ان هانا عايز يقول لكم على حاجه، وبيعرفوهم انهم ارتبطوا، واهلها بيفرحوا وبيباركوا ليهم، وبيقولوا لهم يجوا يزوروهم في اقرب وقت، وبيبقوا الاثنين فرحانين. وتاني يوم في الشركه زينج بتروح تقابل جي وبتقول لها ما تفتكريش نفسك فزتي، انت مهما عملتي مش هتقدري تفوزي عليا. وجي بتسيبها، بس الخبيثه بتعرفها ان شركتها حصلت على دعم هان قبلها، وانه بيستغل شركتها عشان يزود من قيمه شركته، وانه كل اللي بيعمله بيبقى بمزاجه طول ما هو راضي عنه، لكن لو خلفته هو هيدمرها. وجي بتتعصب وبتقول لها وبتعرفيني ده ليه، فبتقول لها بحذرك يعني بس مش اكتر، وبتشككها في حب هان. وبتروح جي البيت وبتبقى بتفكر في كلامها، وبتقول لهان لو كان بيفكر يضم شركتها مع شركه زينج، او بيعرفها ان شركه زينج هي اللي هتحتاج لمساعدتها، وهو عارف ان الشركه دي حلمها، وهو هيحميها ويقف جنبها، وبيحضنها ويطمنها وبيقول لها انه معاها. وبيفضل هان طول الليل يفكر في كلام جي دي، وهي بتفضل تفكر في كلام زينج. وتاني يوم هان بيفوق مش بيلاقي جي جنبه، وبتبقى لقت ورقه دمج وبتحطه على المكتب وبتمشي، وهو بيتصدم، وبكده كلام الحربايه حقيقي. وبتروح الشركه وبتسال ليه وسيو عن رايهم، وجي بتقرر تقبل عرض تشانج، وبيبقى هان هيولع. وبعدها تشانج بيقابل يوان او يحتفلوا بانتصارهم عليه، وجي بتروح البيت عند شياو ومش بتروح لهان. والحربايه زينج بتروح لتشانج وبتقول له خليك عند وعدك انا ساعدتك، وبيديها اتفاقيه الاسهم، وبيعرفها ان هان قبله وهو اللي اداها اتفاقيه بيع اسهم شركتهم، وخد هو شركه جي، وكان العرض مغري وهو وافق، وخصوصا ان اسمها اكبر بكتير وشركتها اكبر. وبتقول له يعني انا بالنسبه له اسهم بيبيع ويشتري فيها، وبتقول له ما تقلقش خلاص بقينا اصدقاء. وبتبقى ليه وسيو في اجتماع وبيروح لهم شاو، وبتبقى منافسه شرسه لدرجه ان سيو بيضربوا بيهزقوا على اللي عمله، وبيضربوا لانه بيعذبها، وبيقول ليه بص لنفسك لحد امتى هتتنازلي علشانه، وبيسيبها وبيمشي، وهي كمان بتهزق شاو وبتمشي. وجي بتروح لهاني اللي بيحس بيها بس بيروح يطبخ، وهي لما بتدخل بتعرفه انها باعت الاسهم لتشانج، فبيقول لها بس عايز اعرف انت عملتي كده ليه. وبتقول له عشان اعرفك ان شركتي مش هتنضم لشركه زينج، وعشان اعرف مين الاهم بالنسبه لك. وبيقول لها انت فاكراني اني كنت بلعب بشركتك عشان مصلحتي، بس اسكتي بقى، انا حاولت اطور معاك الشركه وخليتها تتصاعد بسرعه. وبتزعق معاه وبتقول له بس انت اخترت زينج.
هو بيقول لها خدي قراري اهو، ومهما كانت شركتي فهي محتاجه راس المال، وشوفي بقى هتمشي ازاي من غيري. هو بيطنشه بس هو بيديها ورق تبادل الاسهم وبيعرفها انه تخلى عن اسهم شركه زنج واخد اسمها، وهو دلوقتي بيملك 54% من الاسهم. وبتقول له وانت بقى فاكرني اللعبه في ايدك، وبتعمل كده مع اي بنت بتعجبك؟ البنت دي غبيه وعايزه قلمين والله يا جماعه يفوقوها، الواد عمل كل ده عشانها. هو بيتعصب وبيزعق وبيقول لها يعني انت فاكره ان عندي وقت كتير عشان اضيعه بالتسليه معاكي؟ انت على طول كده مش بتفهمي المواقف وبتشكي فيا. انت عارفه هما ليه عايزين يستثمروا معاكي؟ لانهم متفقين مع يوان وبيدوروا على طريقه يدمروني بيها، وبيستخدموكوا ضدي وهيستغلوكوا ويبيعوكي، والغبيه بتكدبه وبتطلب منه الدليل. وبيتعصب منها وبيقول لها انه تخلى عن ده كله عشان يرجع لها الاسهم وان كل حاجه لسه معاها. وبتتعصب منه وبتقول له انها مش مصدقه كميه النفاق اللي عايشه فيها، بس كانت عايزه تعيش حياه هاديه وسعيده معاه وشاركته كل حاجه، وكانت فاكره انه بيحبها وهي حبته، بس ده كله طلع كدبه. وبيقول لها ان هو كمان بيحبها، وبتقول له بطل كدب، انت بتعمل ده كله عشان مناسبه ليك مش اكتر. كداب. وبيحاول يهديها وهي بتصرخ وبتقول له ابعد عني، وبتسيبه وبتمشي. عيله غبيه دمرت الواد اللي بيحبها وكسرت قلبه وقلبها. وبتروح تقابل مدير شركه زنج وبيعرفها ان هان ما كانش في نيته دمج، بس المشكله اللي حصلت اجبرتهم، وبتطلب منه ان لما يحصل الدمج يحافظ على موظفين الشركه. وبيقول لها انه هيعرف هان، وبتروح تعرف الموظفين بقرار الدمج. وبيفضل هان مفتقد جي ويفتكر ذكرياتهم مع بعض وهي بترتب حاجتها وبتسافر لاهلها، وبتبقى متضايقه وهما بيحاولوا يهون عليها، وهان بيبقى مش عارف يعيش من غيرها ومكتئب. وشاو بيروح له بيسيب الباب مفتوح والقط بيطلع بره، وبيطلعوا يدوروا عليه وبيخافوا انه يضيع، لدرجة انه بينزل في البحيرة عشان يجيبه. وتاني يوم في الاجتماع جي مش بتحضر وبيفضل يرن عليها وهي ما بتردش، وبتبقى هتقدم استقالتها وبتبعت لكل الموظفين رسالة وداع وبتسيب لهم ذكرى. وجي بتسافر المانيا عشان تكمل دراسة وبتقابل هان هناك، وبيبقوا في نفس المكان يتقابلوا فيه هناك، وبيبقى زميلها عارف هان وبيعرفهم على بعض، وهي بتقول لهم انهم كانوا زمايل في الجامعة. وبتبقى راجعة للصين وهو بيرجع معاها ويبدل تذكرته عشان يقعد جنبها، وبيعد عليها تنضم لشركته، وهي بتقول له افكر، وبتنام في الطيارة كالعادة. وهو بيفضل يتأملها وبعدها بيوصلها وبتسأله عن القط وبيوريها صورته، وبياخد منها رقمها وبيوصلها البيت، وبيبقى طاير من الفرحة انها رجعت معاه. وبتروح تقعد مع صحابها، وتاني يوم بتروح الشركة وبتقابل هان. المهم بيفضل هان وراها لحد ما يقنعها انها ترجع له تاني، وبنتنا بتتأثر بيه وبكلامه وبتقرر انها ترجع له، وبتسأل مساعد لو عارف مكانه، وبتجهز حاجتها وبتاخدها وبتروح البيت عند هان. بس مش بيبقى هناك، وبتلعب مع القط وبتلاقيه مجمع ذكرياتهم وعامل الليستة اللي كانت عايزة يعملوها مع بعض، وعامل لها حوض سمك، بس لما بيرجع مش بيلاقيها، وبيلاقي شنطتها، وبيجيله مكالمة انها اتخطفت، وبيروح عشان ينقذها وبتبقى مربوطة والخاطف بيهددوا بيها، وبيبقى حاطط السكينة على رقبتها ولسه هيضربها. هان بياخد السكينة بدلها وبيتخانق هو والخاطف، والاتنين بيقعوا، بس الإنقاذ بيكونوا موجودين وبيلحقوه، وهي بيغمى عليها. وأول ما بتفوق بتروح تطمن عليه، وبتبقى خايفة وبتعيط وبتقوله إنها كانت خايفة إنه يبعد عنها، وبتطلب منه ما يسيبهاش، وبيحبوا بعض. وبتفضل جي تهتم بهان وبتفضل جنبه في المستشفى، وشاو بيروح ليها ولما بيلاقيهاش بيزعق مع هان لأنه ضحى بحياته علشانها، وهي سابته، بس بيلاقيها منورة وبينكسف، وبيعرف إنهم رجعوا لبعض وبيكونوا مبسوطين، وبتفضل معاه. وبعدها بيخرج من المستشفى وبتاخده في بيته، وبتلاقيه عامل مجسم ليهم ومحتفظ بذكرياتهم، وبيعرفها انه بيحبها من قبل ما يسافروا، وكان عايز يعترف ليها يومها لما يتقابلوا، بس جده اجبره على السفر. وبتقول يعني انا كده حبك الاول. وبيعيشوا مبسوطين، وبيدخلوا يجهزوا الفطار مع بعض وبيروحوا الشغل بعدها. ولما بتخلص بتروح تطمن عليه وبتاخده عشان يرتاح، ويبقى تقريبا كده عنده اصابه في ظهره بس مش بيعرفها. ولما بيروحوا بيفضلوا يلعبوا مع القط وبيتكلموا، وبيبقوا طالعين من الشركه وفي عربيه كانت هتخبط شي وهو بيساعدها، بس بيتعب وبتاخده المستشفى، ويبقى عنده مشكله وهيعمل عمليه. وجده بيزوره وبيشكرها على رعايتها لحفيده وانها واخده بالها منه. وفي الوقت ده بينتشر الخبر ان المواد اللي بتستخدمها شركتها بتسيب سرطان، وهي بتخبي اللي حصل على هان. وبيدخل العمليات وبتبقى عامله مؤتمر صحفي بتجدد فيه اللي حصل، وبتثبت ده قدام الكل، وجده بيبقى فخور بيها وبتصرفها. وبعدها بتروح لهان اللي بيبقى لسه ما فاقش، وبتفضل جنبه لحد ما يفوق، ويفوقوا هان وبتعرفوا كل حاجه. وبعدها بيخرج من المستشفى وبتبقى جنبه. وبعد كده هان بيعرف يحل مشاكل الشركه وبيبقى معاه الادله ضد يوين. وتاني يوم هان بيروح لجده بيبقى كويس، ويبقى معاه تقرير البحث بتاع المشروع اللي بيطوروه، وبيقول له يعني هنعمل بيه ايه وايه الفايده بتاعته للشركه. فبيعرفوا انه مش مهم دلوقتي بس فايده ليهم، بعدين هتخليهم دايما في الاول حتى مع التقدم اللي جاي. وجده بيوافق وبيقول له يبدا في المشروع وهيساعده، فهو دلوقتي بقى مطمن على حفيده وبيمشي. وتاني يوم هان بيعمل مؤتمر صحفي يتكلم فيه عن المشروع بكل ثقه، وبيبقى الكل فرحان له، وبتروح له جي تهتم بيه، وبيتجمعوا الصحاب. وهان بيعرفوا انه خلاص هيتقدم لجي وهيروح لاهلها،
وكمان سيو بيعرفهم انه هيسافر، وبتتضايق ليه وبتبقى مش عارفه تعمل ايه ومحتاره تعترف له ولا بتزعل، وبتروح تسهر وتشرب. تاني يوم بيجي لها طرد وبيبقى من سو، وبتفتكر كل ذكرياتهم معاه وبتروح للمطار وبتعترف له بحبها، وهو بيسافر وبتعرف جي اللي بتبقى هي وهان بيجهزوا عشان يروحوا لاهلها وبيسافروا لهم، وبقى ابوها هو اللي بيطبخ، والله عايزين منه نسخه. وبتبقى امها قلقانه عليها بس باباها بيقول لها هي مش صغيره وسيبيها. وبتوصل جي وهان، وكمان امها بتستقبلهم وبيديها هديه، وباباها بيحط الاكل ويبقى الاكل كله شطه واكل هان مش بيحبه. ومامتها بتقول له دي اول زياره ليك وما نعرفش انت بتحب ايه، بس عملنا اللي جي بتحبه، اوعى تزعل. وبتبقى جي هتاكل امها بعينيها، يعني نعرف منين هو هيحبك ازاي؟ اسكتي، انا عارفه مصلحتك. بيخلوه يا عيني ياكل، بس ده طلع ناصح. بيعتذر منهم على اللي حصل وانه كان غلطان قبل كده، بس هو مره دي مش هيتخلى عن بنتهم ويهتم بيها. وهي بتقول له ما تقلقوش، احنا هنفضل مع بعض ونساند بعض. يا سلام، يعني مش يا ابويا كنت منعتني لما نشوف؟ بس بصراحه الواد بيحبها من زمان، كفايه ال10 سنين اللي كان بياكل فيهم القطط عشانها، وما ارتبطش، وهي ما شاء الله عليها كانت ناسيه خالص وعايشه حياتها. بابا بيخليه ما ياكلش، وبيقوم هو ومامته يجيبوا باقي الاكل وبيبقوا عاملينه مخصوص ليه، لان جي بتبقى معرفاهم انه مش بيحب الاكل الحراق، وبيشكرهم وبياكلوا سوا وبيكونوا فرحانين. اما بقى الثنائي التاني سولي بيتواصلوا مع بعض فيديو كول تاني يوم، وهان وجي بيبقوا ماشيين وبيلم لهم الشنط، والواد يا عيني كل ما يقفل الشنطه بصعوبه باباها يجيب لهم كيس اكل تاني وبيصدموا. يا ابني بيغدوك، ده الاهتمام بالنسبه ليهم. وبياخدوا كلهم صوره تذكاريه مع بعض وبيسافروا. وبالليل هان بيبقى عامل لجي مفاجاه وبيتقدم لها بالخاتم وبيقول لها انه عايز يقضي بقى حياته معاها تاني يوم، وجدك بقى الحربوق الراجل ده مش يتهد. بيبقى باعت لها اتفاقيه قبل الجواز، وهان بيتضايق بس بيرميها. بيعرفها انها عنده اهم من ده كله، وبعدها بيعترفوا لبعض بحبهم. لا، هم طول المسلسل اصلا بيعترفوا بحبهم، وبيروحوا يسجلوا جوازهم، وبيروحوا لنفس المكان اللي خبطوا فيه اول مره لما رجع، وبيفكرها بالموقف، وبيروح البيت. وبعدها بيدور على مكان الفرح، وهي بيجي لها فكره مجنونه، وبيسافروا المانيا لاول مره خرجوا فيها مع بعض، وبتبقى مجنونه وبتلبس الفستان وبيتصوروا بيه وبيخرجوا في الاماكن اللي كان ليهم فيها ذكريات مع بعض. وتوتا توتا خلصت الحدوته. لو عجبتكم بقى يا ريت شير ولايك واشتراك جميل عشان يوصل لكم كل جديد. سلام.